انا مش عارف انزل صور يعني. بس يا جدعان في ميني باص اللي ورانا برضه يا جماعه موجود. خلاص لما نوصل يا استاذ عمرو هناخد دي مش هشوفها تاني. كل اللي بتصورها مش هتشوفها تاني. كل حاجه اتفقنا عليها تم تغييرها دلوقتي، وانا زيكم على فكره. استاذ عمرو يا نعم انا اثق في كل كلماتك لاني عارفه. طب اشوف بس اللي بيتكلم الاول. اهو عارفه ايه ايه يا باشا؟ تامر بس اول مره اشوفه.